استدعي المكتب. بسم الله الرحمن الرحيم. تطبيقا لتعليمات الوزارة فيما يخص المناصب le cumul، كما نقولوا احنا le cumul، طبقنا التعليمات. كان عندنا عضوين كانوا عندهم ils ont préféré باش يقعدوا في les ligues de ولاية تاعهم، هو رئيس رابطه غليزان ورئيس رابطه تلمسان، ودرنا الاجراءات على كما ينص عليهم القانون. درنا جمعية عامة الاسبوع الماضي استثنائية اللي خرجنا فيها لجان ترشيح ولجان طعون. واليوم كما حضرتوا معنا درنا التصويت وصوتوا الاغلبية على دوك العضوين الاثنين، صوتوا عليهم الاغلبيه. وفي نفس الوقت درنا الامين العام قرا ال règlement intérieur تاع la ligue régionale اللي صادقت عليه كاع الجماعه، وباش نكونوا يعني نسيروا في نطاق تنظيمي يعني. ونشكر اعضاء الجمعية العامة اللي جاوا حضروا معنا من كل نواحي الغرب، ونشكر ثاني جريدة بولا اللي هي في كل مرة تكون حاضرة في هذه المناسبات وتشجع هذه الكرة الصغيرة هذه اللي راهي تمر بمراحل، يعني عام خاص يعرف المشاكل اللي تمر بها كرة اليد. وحنا نتمناو من هذا المنبر، نتمناو الامور تتحسن، الامور تدخل في نطاق القانوني، ونتمناو الفرج لهذه. ان شاء الله. الشيخ، عطينا برنامج النشاطات تاعكم في الفترة المقبله. البرنامج كما تكلمنا عليه المرة اللي فاتت، احنا البرنامج تاعنا احنا يعني les prérogatives تاعنا هي c'est d'organiser le championnat D2 par dérogation la fédération والجهوي والقسم الوطني الثاني إناث، ونديروا تجمعات، نديروا stage de passage de grade des arbitres régionaux. ما يخفالكش بلي هذه مده ما داروش ال passage de grade des arbitres ولاية régionale. انا مع لجنه التحكيم رانا غادي نديروا في اقرب وقت stage de passage de grade régional ainsi que les sélections. ندخلوا كاع les sélections de région، نبداو les sélections de ولايه، من بعد نجيبوا les sélections de région باش نعطوا هاد les sélections la fédération pour la sélection nationale. Ainsi que رانا قررنا هاد المرة قبل بداية البطوله، هنا قبل بداية البطولة نديروا دورات، يعني دورات كيفاش نقولوا pré-compétitives، نلموا كاع المنخرطين تاعنا، و s'il le faut نزيدو نوسعوها لصحاب nationale un كاع باش نديرو des tournois chaque semaine، نديرو tournoi sous forme de coupe، demi-finale، finale، يعني كل فريق يلعب مقابلتين في اليوم، يعني يلعبوا صباح demi-finale والعشيه ورا الصلاة الجمعة يديروا troisième، quatrième place et finale. يعني هي باش تكون المنافسه، تكون يعني باش ندعموا المنافسة que ce soit en féminin et en garçons. واتفقنا المرة اللي فاتت باش نعاودوا نحيوا هذاك ال championnat régional jeunes. ما يخفالكش في الرابطات الولائيه كاين هادو les catégories U19، U21، U20، خصوصا U20، U18 تاع البنات. تلقى في الرابطات الولائيه كاين اللي ما عندهمش، كاين اللي عندهم. حنا قررنا باش نديرو un championnat régional concernant هاد les catégories de jeunes، يعني هاد le championnat régional يعني c'est-à-dire avec un acte volontaire، يعني اللي يبغي يشارك فيه يدير طلب للرابطة ونشوفوا الطالب اللي عندنا، نديرو un championnat régional que ce soit garçons، filles. وقلت لهم انا في هذا ال championnat régional رابطه احنا اتخذنا قرار في المكتب باش ما يخلصونا والو، ما يعطونا لا les frais d'engagement ولا، parce que هما ils sont déjà affiliés عند les ligues de ولايه. قلنا لهم حنا vous assurez la programmation، les arbitres ainsi que les délégués، ونطلقوا على بركة الله. وفيما يخص المدربين، هادو المدربين اللي ما عندهمش les diplômes تاعهم، يعني درت اجتماع مع المعهد الوطني التقني للاطارات الشباب والرياضي بعين الترك، مع المديرية تاعهم، باش نجيبوا كاع الناس هادو اللي راهم مهتمين بالتدريب، الملفات تاعهم، باش ندير لهم des formations في هذاك l'institut تاعنا تاع عين الترك. هذا هو ال projet تاعنا. Merci beaucoup شيخ. يعطيكم الصحة.